السلام عليكم، معكم الفنانة الشعبية فوزيه العبديه من مدينة اليوم في اسفي في سيدي بوزيد في كابيتشينو، ودازت سهره زوينة وشرفونا ناس ديال العبده وداز داكشي زوين. وواحد التحية لخويا عبدو اسفي، الله يكمل عليه بخير. ونمشيو عند الياس نصبحوا الحال على جيال. التحية ديالي، انا خدمت مع جميع الفنانة هنا في اسفي، راه مع جميع الفنانة. هو خدمت مع اول ما خدمت مع زهيره المسفي وهي مع الفرقة الاولى، راه كانوا معنا ناس في الفرقة الاولى. وعاود ثاني مع الفنان ولد الصوفه، الشيخ ديالي، الوالد ديالي، كنحتارمو تبارك الله، تا هو علمني الحرفة وكان كيقول لي غني وصوتك زوين، خرجي تغني. وانا الحمد لله الحرفة راه فيا في العروق. راه كان الوالد ديالي تا هو راه دابا نيت حاليا في ال domaine. ايوا كنطالبوا نكونوا خفاف على الجمهور ديالنا والله يكمل بنا. احساس نجددوا العيطه ديال اسفي ديال مدينة عبده، ونكون الحمد لله انا من الشيوخ، وهادشي اللي كنتمناو بالعيطه المرصاويه ديال اسفي. بالنسبة للاغنية طلق الحمام يطير، ما قديماش، غير جديدة. في وقيت كورونا كنا سجلناها، انا والفنان ولد الصوبه، هي ديال في الاصل ديال الفنان ولد الصوبه، ما قديماش، والكلام ماشي ديالها هو هذا، انا دخلت هذا الكلام ديالها تبارك الله عطات نجاح كبير. الاغنية طلق الحمام يطير هي ديال الفنان ولد الصوبه، وتشهرات على ايدي انايا، واخا انا داك الكلام اللي درت كيتسمى زهري، هذا الكلام اللي دخلت فيها ديالي انايا درتو، انا اللي درت هذاك الكلام، حيت هو الفنان ديال ولد الصوبه مدخل لها كلام اخر، انا يعجبني هذا الكلام درتو تبارك الله عطات مشاهده كبيرة. وما نساوش خويا والد الرحماني، درت انا وياه ديك الدين تبارك الله الاغنية تشهرات. الحمام يطير، الحمام يطير، إذا ما قدرتيش عليه، الحمام يطير، الحمام يطير، ويا عيني الوليد. الجديد ديالي العيطه المرصاويه عبده اسفي، ويلا ثاني درت واحد الجديد ديال خليتو لك غير بحبيه، وكنت ثاني الفيديو الاخر اللي كانت لونسا ديال سفرة لفرونس، هو ماشي ديالي، ديال جدوال الله يذكره بخير. الفيديو راه لي سنين بقى انا واقيلا كاع متزت، راه في 86 عجبني هو، تا هو ماشي كيف الطريقة اللي غنيتو انايا، طريقه تا هو وحده اخرى، وانا عجبني بالشعبي، وتا هو تبارك الله عطى قبول الجمهور ديالي، وانا نكون خفيفة على قلبكم وهادشي اللي كاين. ماشي.